صباح الخير وكل سنة وانتوا طيبين. وحشتوني جدا جدا، بقالي اكتر من 6 شهور تقريبا ما صورتش. قلت النهارده لازم اعيد عليكم اقول لكم كل سنة وانتوا طيبين. هنا كنت اقول لكم انتوا وحشيني جدا جدا، بس الصوت كان دوشة جدا في الشارع. النهارده اول يوم العيد، نزلت رحت لماما وهاخدكم كده معايا، يعني يوم سريع سريع. اول ما دخلت عند ماما دخلنا على المطبخ على طول، فلقيتها بقى بتعمل رواق. وصراحه ماما بتعمل رواق حلو جدا جدا جدا، وانا صراحه عمري ما عملته. فقلت بقى لا، اجيب الطريقه واقول لكم عليها. بصوا، هي بتجيب شويه شوربه كده والسمنه بتسيحها، وتحط كمان هنا على الشوربه شويه سمنه صغنطاطين كده، معلقه، وتدوبها كده مع الشوربه. وبعد كده بتجيب الرواق ده كده وهو ناشف، وبتبدأ كده بقى بالمعلقة تبدأ تبل الرواق بالشوربة. انا صراحة يعني بعرف اعمل الجلاش حلو جدا، لكن الرواق لا. فان شاء الله كده اجربه بالطريقة بتاعتها دي. قلت برضو يعني لو في اي بنوتة زي ما بتعرفش تعمل رواق تشوف الطريقة معايا. بصوا بقى، هي بتحط زي ما بقولك كده، حتى لو هو متكسر عادي مفيش اي مشكلة. حتى قلت لها ماما عادي، مثلا انا الجلاش بحب اعمله الورقة بتاعته بورقة بورقة. إيه لا، الرواق مش مشكلة حتى لو متكسر، مفيش اي مشكله. وهوريكم فعلا النتيجه تبقى عامله ازاي، تحفه بجد يا بنات. المهم هي بتعمل بقى نفس معامله الجلاش. لما تحطي الجلاش كده وتحطي سمنه عليها او زبده وكده، نفس المعامله، بس بتزودي عليه موضوع الشوربه ده اللي احنا زودناه. يعني بتبليه بالشوربه، بعدين ما بين كل رقاق ورقاق برده بتحطي معلقه كده سمنه. احنا دايما بنحب جدا الرقاق ده في اول يوم العيد، يعني بالنسبه لي اهم من الفته صراحه. بحب جدا اكله، بحبه قوي قوي. فقولوا لي بقى برده في الكومنتات اكتر اكله لازم تاكلوها اول يوم العيد ايه هي. فبس كده، هو طريقته سهله جدا زي ما انتم شايفين، ما فيهوش اي حاجه صعبه خالص. بتحطوا طبقة على طبقة، والشوربة تحطوها برضو تزودوها، وكمان السمنة. بس بقى ففرحانة جدا بجد انا رجعت تاني اعمل فيديوهات على اليوتيوب، لان كان بقالي فترة كبيرة منقطعة. يمكن بقعد شوية على الانستجرام، مش كتير برضو، مقصرة معاكم في الانستجرام. بس اليوتيوب فعلا يعني 6 شهور بحالهم ما عملتش اي حاجه خالص. فده كان بالنسبه لي هو ايه ده، ايه اللي انا بعمله ده، ازاي كده. بس معلش، انا دايما لما بيبقى عندي فيها طاقه سلبيه او تعبانه او اي حاجه بحب كده ابعد، ما بحبش يعني ايه اشارككم الحاجات اللي مش لذيذه قوي يعني. بس المهم بقى كمان عملت بقى، حطينا قصدي في ما بين الجلاش والتاني اللحمه المفرومه بتاع الصاجه. طبعا دي سهله ما فيهاش اي حاجه، طريقتها سهله. يعني بتجيبي اللحمه والبصل وفلفل وملح وبس، بتحطيهم شويه سمنه كده وعلى النار هما بيستووا، ما فيهاش اي مشكله. وبعد كده تعملي بقى تاني نفس الخطوات اللي احنا عملناها دي، بتحطيها تاني على الرواق وزيها زي الجلاش. بس طبعا مفيش بقى لا لبن ولا بيض احنا بنحطه على الجلاش، لا ده بيتحط في الاخر كده كله عليه شويه شوربه، وبيطلع بالشكل القمر اللي انتوا شايفينه. بجد كان طعمه حلو جدا جدا. فقلت بقى النهارده عايد عليكم بس كده فيديو سريع اقول لكم كل سنه طيبين، اقول لكم كمان طريقه الرواق اللي انا اول مره صراحه اعرفها، عشان هجربها معاكم ان شاء الله قريب. واشوفكم ان شاء الله في فيديو تاني وعلى خير، وكل سنه وانتم طيبين، ويا رب ايامكم كلها سعاده وفرحه وخير. استنوا ان شاء الله فيديوهات تانية كتير، وادعوا لي كده انتظم. باي باي.